مرحبا. في الفيديو بتاع اليوم باش نجربوا expérience وكان خطفت باش تكون طيارة على الاخر. كيما تنجموا تشوفوا توا ثم تصويره ضد في وسط l'écran، تصويره فيها برشا انباب، انباب ملونين. نحبك توا تختار اي انبوبة تحب عليها، عندك le choix libre، اختار اللي تحب. Parfait. تو من الانبوبة اللي اخترتها نحبك تمشي لاقرب انبوبة حمراء. نعاود نأكد، لازمها تكون اقرب انبوبة حمراء من الانبوبة اللي اخترتها انت من الاول. هايل على الاخر. تو من الانبوبة الحمراء هذيا نحبك تمشي لاقرب انبوبة لونها ازرق، وديما نعاود نأكد لازم تكون اقرب انبوبة. تو من الانبوبة الزرقاء هذه نحبك تمشي لاقرب انبوبة لونها violet، ديما نعاود نقول اقرب انبوبة واللي لونها violet هذيا نحبك تقعد مركز معاها. Parfait. تو انت وصلت لانبوبه violet. نعاود نذكرك اللي انت بديت باي انبوبة تحب عليها، ما عندي حتى من فكرة من هي الانبوبة بديت بها. المهم في الاخر وصلنا للانبوبه violet هذه اللي انت اخترتها. تراه قولوا لي est-ce que الانبوبة تو اللي واقفين عليها هي الانبوبة هذه؟ وكالعادة كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تعملوا j'aime و follow. كان معكم فيصل mentaliste، ملتقانا ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. Allez bye bye، ciao ciao.